السلام عليكم ورحمة الله وبركاته متابعين قناتي. يا رب تكونوا في أتم صحة وفي أحسن حال. وحشتوني جدا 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 يا حبايبي، ومعلش ان انا اتأخرت عليكم يعني كام يوم كده، بس ان شاء الله ربنا ييسر وان شاء الله ما نتأخرش تاني. ان شاء الله نعمل مع بعضينا وصفه بسكوت النهارده حلوه قوي، ان شاء الله تعجبكم وتنول على رضاكم واعجابكم. اهم حاجه ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وكومنتاتكم الجميله اللي دايما بتسعدني وبتحفزني ان شاء الله ان احنا نقدم مع بعضينا وصفات كتيره حلوه وجميله. هنقول بسم الله الرحمن الرحيم وهنعمل الوصفه بتاعتنا النهارده. ان شاء الله هنعمل بسكوت التمر اللي احنا بنشتريه بره من المحلات، طبعا كلنا بنحبه، الولاد واحنا كلنا. فاحنا نحاول بقى نعمله في البيت ان شاء الله بطريقه حلوه ولذيذه، وفي نفس الوقت ما تكونش مكلفه قوي علينا زي ما بنشتريه من بره. تمام. المكونات اللي عندي 2 بيضه. طبعا كل حاجه هنحطها في خلاط الكوكتيل او في الخلاط العادي اللي احنا بنفرم فيه العصير. تمام. عندي هنا 2 بيضه بدرجه حراره المطبخ. هحط كمان عليها معلقه من الفانيليا. طبعا ده الكيس ده حوالي معلقه صغيره او نص معلقه، هي نص معلقه صغيره. تمام. هحط عليه كمان عندي هنا نص كوبايه من الزبده. نص كوبايه الزبده دي طبعا انا سيحتها يعني على طول كده في الميكرويف بسرعه كده على السريع. تمام. عندي كمان هحط نص كوبايه زيت اهي، زيت نباتي. تمام. الزيت النباتي هو اللي هيخلي البسكوت عندنا مقرمش. لازم نحط زيت. ممكن نشيل الزبده رانية، ممكن نشيل الزبده. تمام. عندي كمان هنا كوبايه من السكر العادي اللي هو السكر السنترافيش بتاعنا ده. تمام. هنحط منه كوبايه ونخلط بقى الخليط في قلب الخلاط لحد لما يبقى معانا كريمي. تمام. انا هقفل بس الصوت علشان ما يزعجكوش، وبعد ما اخلطه اوريهولكم. زي ما احنا شايفين الخليط معايا اهو ما شاء الله بقى كريمي جدا اهو. هنزله طبعا كله من قلب الدورق او الشفشق بتاع الخلاط عشان استفيد بكل نقطة من الخليط ده. زي ما احنا شايفين كده خلاص الخليط عندي ما شاء الله بقى كريمي جدا جدا اهو، ونزلته كله عشان انا عندي دي كلها مقادير من الوصفة بتاعتنا. عندي بقى هنا المكونات الجافة. عندي هنا 3.5 كوب دقيق. عندي كمان هنا معلقة صغيرة من البيكنج باودر اهي. طبعا انا الدقيق دوت نخلته. عندي كمان رشة ملح صغيرة قوي اهي. تمام. عندي كمان معلقتين 2 من اللهم صل على النبي النشا الذرة. طبعا لازم نشا الذرة لان نشا الذرة هو اللي هيساعد معانا ان البسكوت يكون مقرمش زيه زي الزيت كده. تمام. عندي كمان نص كاسة من حليب البودر. معلش هو الحليب البودر ضروري لان الحليب البودر بيحلي دايما معانا المعجنات او الحلويات. تمام. هنقلب بقى كله كده اهو، ونبدأ بقى ان شاء الله ننزل واحدة واحدة مع بعضينا على الخليط السائل. هننزل شوية بشوية، بس انا حاسة ان دي مش هتبقى كفاية على الخليط اللي معايا، فانا هجيب بولة اكبر. تمام. هنزل بقى شوية شوية كده بالدقيق اهو. هنزله على 2 مرات. تمام. ونقلب كده. طبعا احنا مش هنفضل نقلب بالمعلقة، لازم هنقلب بايدينا علشان نشوف ملمس العجينة معانا بتاعت البسكوت. عايزة اقول لكم البسكوت ده ان شاء الله من البسكوتات المفضلة جدا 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 عند الولاد وعند الكبار كمان، بجد عن تجربة يعني. حلو جدا جدا البسكوت ده. اولا سهل ما فيهوش حاجه، ثانيا طعمه خطير. احنا شايفين كده حبايبي خلاص. بصوا انا حطيت الدفعتين الاتنين بتوع الدقيق. عايزه اقول لكم هي كده حلوه قوي قوي قوي. انا فضلت اجمعها مش هعجنها. تمام. جمعتها لحد ما فكت من ايدي كده. مش هحط فيها اي دقيق تاني. شوفوا لو كانت بتلزق في ايدينا ممكن نزود لها شويه دقيق، اكتر من كده لا. تمام.
هسيبها ترتاح عندي في التلاجة شوية على ما ابدأ اعمل الحشوة بتاعتي. هنشوف الحشوة معانا ايه ان شاء الله بتاعت التمر. احنا مش هنحط على التمر اي حاجة غير زبدة. اللي حابب يحط عليها قرفة تمام اوكي، جوزة الطيب برضو اوكي، اللي حابب يحط عليها هيل برضو حلو، ولكن انا بالنسبة لي انا هحط بس زبدة على التمر. هحط دي زي ما هي كده، هقفلها بالبلاستيك وهحطها في التلاجة شوية لان الجو عندي حر هنا قوي. هحطها في التلاجة ربع ساعة وبعد كده نطلعها نشتغل بيها ان شاء الله. هنا بقى يا حبايبي معجون التمر طبعا انا جايباه جاهز. هحط عليه مكعب زبدة عشان بس ما تلزقش مننا وتبقى كويسة اهي. هفضل اقلبها بقى في معجون التمر لحد لما الزبدة معايا تسيح بدرجة حرارة ايدي، يعني هتسيح. وبعد كده نطلع ان شاء الله مع بعضينا من التلاجة العجينة بتاعت البسكوت ونبدأ ان شاء الله نشكله مع بعض. هنا بقى يا حبايبي العجينة بتاعتي اهي ما شاء الله خطيرة بصراحة، عايزة اقول لكم ملمسها رائع. هنبدأ بقى نحطها هنا كده عشان نشكلها. طبعا هنفردها زي ما احنا عايزين بأي شكل. تمام، انا كده فردتها اهو، بس انا عاوزة اسويها بقى من هنا كده اهو. هسويها كده كويس قوي بحيث ان انا لما اجي الفها تتلف معايا مظبوطه. تمام اهي حلوه قوي كده. وجبت العجوه وشكلتها زي ما انا عاوزه كده. تمام، هنبدا بقى نلفها كده على التمر او العجوه كده رول اهو. حابين نبرمها كلها مع العجوه تمام مفيش مشكله. حابين نكتفي بمثلا لحد هنا كده ونقص باقي العجينه برضو تمام مفيش مشكله. لكن انا بالنسبه لي هلفها كلها رول اهو زي ما احنا شايفين كده اهو. حلو قوي كده. وهنقفلها من هنا كويس جدا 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 عشان ما نديلهاش فرصه ان هي تفتح مننا وقت الخبز في الفرن. تمام، هنقوم بقى عاملينها بنفس الشكل اللي احنا بنشتريه من بره اهو. عندي شوكه كده اهو كده، مش احنا بنشتريها من بره كده بنفس الشكل ده بالظبط. تمام، وبسكينه بقى الاول هنقطع الطروف دي كده اهو مش عاوزينها اهي. ما شاء الله العجينه معايا ممتازه جدا جدا اهي، خطيره تحفه بصراحه اهي. وهحطها في الصينيه كده، هرصها في الصينيه اهي. ده بنفس الشكل اللي احنا بنشتريه بره من المحلات بالظبط مظبوط اهو. هخلص كل الكميه اللي معايا ان شاء الله وبعد كده قبل ما ادخلها الفرن هوريها لكم. احنا شايفين كده يا حبايبي خلاص انا خلصت عندي البسكوت. عايزه اقول لكم ما شاء الله العجينه خطيره. طبعا كل ما بنلاقيها بتشقق كده مننا واحنا شغالين تبقى هي العجينه كويسه جدا، ودي كلنا متفقين عليها ودي كلنا عارفينها. تمام، هدخلها دلوقتي على درجه حراره عاليه. هحطها في الشبكه اللي في النص. هحطها من 11 ل 13 دقيقه تحمر من تحت الاول، وبعد كده بعد ما تحمر من تحت ان شاء الله ممكن نشغل لها الشوايه اذا ما احمرتش من فوق. تمام، بس هي معايا ان شاء الله باذن الله هتتحمر من فوق ومن تحت مع بعض وانا شغاله من تحت بس. تمام، ما نزودش عليها الخبز بعد اذنكم، يا دوبك من 11 ماكسيموم 13 دقيقه بالظبط. تمام، هدخلها الفرن بقى دلوقتي وبعد ما تطلع ان شاء الله هقدمها لكم يا حبايبي. كده يا حبايبي يكون خلص معانا وصفتنا لليوم النهارده بسكوت بحشوه التمر. عايزه اقول لكم خطير جدا جدا جدا، والطعم مش قادره اقول لكم عليه بقى. بصوا شايفين الجمال ما شاء الله تحفه.
وبجد هيعجبكم جدا جدا ان شاء الله لو جربتوا الوصفه بتاعتي وطريقتي. كمان اتبقى عندي شويه عملت بيهم الاشكال دي لا بجد حلوه، حشيتها كده وعملتها بالاسطمبه بتاعت الاشكال دي، عملت منها العرايس حلوه قوي. طبعا لو عندكم اطفال صغيره هتعجبهم قوي. شايفين حشوه التمر فيها عامله ازاي؟ حلوه جدا جدا، بس هي لسه سخنه. وعملت منها حشوه التمر دي، عملت منها الشكل بتاع القلب، وعملت منها شكل العروسه الجميله دي. واتبقى عندي كمان من العجينه عملت منها ساده اهو، ساده اهو. عايزه اقول لكم تحفه، اسمعوا. اتمنى ان انتوا تجربوه وينول على رضاكم واعجابكم. ما تنسوش اللايك والشير والسبسكرايب وكومنتاتكم اللي دايما بتسعدني، وان شاء الله نتقابل مع بعضينا في وصفه جديده من وصفاتي. كنت معاكم رانيا زياده، باي باي.